سلام بنات، مرحبا بكم عندي في ماشين. ان شاء الله تكونوا كاع ملاح وتكونوا كاع غايه. اليوم جبت لكم نوفيل فيديو ان شاء الله تعجبكم. درت عشاء خفيف و على فوا خفيف، مي حاجه مودرن وحاجه شابه، وبغيت نبارطاج معكم لي غوسيت اللي درتهم. اي او ميم طون بغيت نوريكم واحد الحاجه شريتها عجبتني ودوك نوريها لكم، تاع لي زو تاع البيض. عجبتني وقلت علاه بوكو با جو بارطاج با مع لي زابوني تاوعي، باسكو بانت لي ايدي شابه هكا. وتبعوا معايا ان شاء الله لا فيديو تعجبكم. نبداو بلا غوسيت تاع الخبز. هذا الخبز مي يكون قاعد لك، سوا ديري شابيون بيان سور، سوا ديري غاطو، مي تقدر ديريه هكا اونطري سالي، حاجه خفيفه ما تكلفلكش بزاف صوالح. سي الخبز هذه ميم با اون ديمي باغيت مستيبه انا درتها، المعدنوس التوج وشويه تاع فرomاج غابي. سادير المعدنوس والثوم اوبليغاتوار اللي قديريه، مي فرomاج غابي ماشي اوبليجي. سادير هي باش يعطيه لو غو اللي قديري له معدنوس وديري له الثوم وديري له شويه تاع مارغارين ولا الدهان اللي عندك، سواء عندك لو بور ولا مارغارين. المهم باش ايطالي في هادو في لي رونديل هادو تاع الخبز. سينو الا ما عندكش مارغارين وما عندكش في الدار ما عندكش مارغارين وما عندكش لو بور، تقدري ديري شويه زيت زيتون. انا شي با ترو زيت زيتون، ما نحملاش زيت زيتون، صدق ما نبغيش بزاف، نبغيه صافي من نديره مع الفلفله. مي هكا في الخبز ما نقدرش لي بغو زيت زيتون، تقدري ترومبلاسي المارغارين ولا لو بور بزيت زيتون. المهم غادي نوريكم لا غوسيت لي سامبل. بعد تدخليها على نديرها في البلا، ندخل في البلا وندخلها في الفور. حاجه شابه وبنينه وبريزونطابل وايكونوميك، ما كنقولوا حنايا اقتصاديه بالبزاف، ما تاكلكش دراهم، وحاجه بريزونطابل. نبدا نوريكم لي في وحده هكا كيش نخدمها. سي سام الحكمي نورمالمون ايطالي دون لي دو كوتي، c'est-à-dire هاد لو كوتي وهاد لو كوتي ايطالي مارغارين هكا. ابخي تي واش تبغي كاين واش ايطالي دو، انا جيطالي دو فوالا. تبغي تكتري تبغي ديري شويه. ابخي ندير شويه تاع الثوم، اي شويه ما نكتروش تاع الثوم باسكو الثوم الي فور. ومن بعد ندير شويه بوافر نوار، شي بزاف د الكحله، و ان بتي بو الملح تاني ماشي بزاف لي في باسكو ديجا فيها الملح. وندير شويه فرomاج غابي اي تاني، وندير شويه معدنوس بيرسي. هكا تجي شوفوا لي في. نعاود نوريكم نديركم شحال حبه هكا وتشوفوا. هايلا نديرو ايطالي لو بور دي دو كوتي. بيان سور الفور تحمو قبل لي فيه باش تكون لي بالكم. شويه تاع الثوم ماشي بزاف، شويه ملح فتيتا، هنايا الكحله. هادو سي تيا واش تبغي كلي يبغي كلي ما يبغيش. درتو فرomاج غابي هو الاول، من بعد معدنوس بيرسي.
هما لي في سي بون وكملت وجدتهم كاع. ها هو لو بلا درت اون بون كونتيتي. هادي اون دومي باغيت درت لي كاع هادو. دروك غادي نخليهم ملي يقرب نحط العشاء نوجد صوالحي الاخرين البلا تاعي وكلشي صوالحي ندخلهم 5 مينوت ماشي ماكسيموم 5 مينوت سادير نورمالمون 3 5 مينوت على حسب الفور تاعك الا كان حامي بزاف 3 مينوت ماكسيموم. قد ما يذوب الفرomاج نوريكم قد ما يذوب الفرomاج ويذوب سادير المارغرين يذوب وصايب باسكو الخبز راه طايب. انا بغيت نعطيكم هاد ليدي سي بيان سادير زانغريديون كاينين في كل دار. ما عندك ما تشري الخبز كاين الثوم كاين معدوس كاين. لو فرomاج سي فاكولتاتيف زياده ماشي اوبليجي ديريه وديري تاني كيما تبغي تقدري ديري طوماط تاني ديري طوماط ديري اللي راكي باغي ديريها ويجي بنين ويجي بريزونطابل. هذه هي نتوكم بعد نوريكم من حط نوريكم كي يجي. لا دوزيام روسيت لي في اللي راني باغيه نبارطاجيها معاكم c'est la recette de potatoes. Potatoes c'est une recette normalement d'origine mexicaine. مانيش sûre mais normalement c'est mexicain la recette ماشي européenne. D'ailleurs le nom تاعها potatoes ça se voit بلي ماشي française ولا. المهم le plus important c'est que elle est simple تاني هي elle est économique وتجي بنينه بزاف. الوغ تقطعي لا بوم دو تير تقطعيها هكا تقطعيها دي غرون مورسو كبار كيما هكا وديريها تفوريها تطيب غايه. وكونساي نعطيه لكم لي في الا قميت تفور تخليها تبرد زعما الا غديريها العشاء ديريها في العشيه لابخي ميدي خليها تفور خليها تبرد بيان باش من بعد ملي تبغي ديريها في لافارين وديري باش تقليها ما تبقاش تشتت لك باسكو الا درتيها تفور ابري جوست موراها ديريها طيب غادي يقعد يشتت لك باسكو نكون عاده سخون ويكون سخون ما يوليش يشد. الوغ انا خليتها تبرد زدت لها كما كتشوفوا هنايا الملح زدت لها الكمون وزدت لها الفلفل الكحل فلفل اسود وغادي ندخلها هنا في لافارين ومن بعد نديرها هنا في لو بلا ونبدا نقلي صديق نديرها في لافارين ونخليهم هنا ستفهم ونبدا نقلي بثلاث حبات 4 حبات. هي تقلي ماشي باش تقليها هي غير باش تحمري هذيك لاكوش تاع لافارين. هذا المكان باش دير لك اون كوش دوري هكا كوش شابه ومي هو راه طايب سي لا بوم دو تير راها طايبه. سي بون لي في هيا لا درتها كاع دخلتها في لافارين دروك نبدا نقلي هكا ومن بعد نوريكم كي غادي تجي. لي في ها هي بوتيتوس اللي قلت لكم عليها ندير لكم هكا. هذه هي حبه خرجت لي كوم اون كونتيتي بور دو بيرسون بلي سي سوفيزون ميم مع لا سالاد وهذاك اللي درت كلشي ان بلا تاع عشاء يجي بيان. المهم هذه هي بغيت نوريها لكم تجي بيان دوغي. شوفوا وتجي لو بلوز امبورطون سو كتجي بنينه بزاف. هذه هي اللي في تاع اللي قلت لكم تاع لي زو. شوفوا كي مليحه. انا شفتها اون غري كاين اون بلون وكاين اون روز. انا بغيتها غري باش تجيني غايه مع الداخل مع صدر سورتي مع الفريجيدير تاعي. فيها نورمالمون 30 هكا على حساب 30 بياس فيها 30 ومليحه تقدر تغسليها اون بلاستيك. وهذا لو كوفير تاعها هكا لو كوفير اي اون بليس حاجه مليحه سكو هنايا دايرين هكا يدخل لها الهواء صدق تو لو تور تاع لا بواط محلوله صدق لا بغيتي تبلعي عليه ما غاديش يخسر لك باسكو كاين الهواء وين يدخل له. دايرينها تو لو تور نوريها لكم هكا من الفوق لي في بور فوار. انا عجبتني ولو بري تاعها ماشي غالي. لو بري تاعها سي 200 دينار. هذه هي وي 200 دينار. شفتها 20000 شريتها من لافاستي. انا بغيت نوريها لكم تالمون جي تروفي كو ليدي الي بيان. وثاني قلت جو بارطاج هكا معكم كا وحده تكون عندها بروبليم ما عندهاش وين دير لي زو اللي تشي كونتيتي كيما انا نشري باغ سيمين ما نشريش باغ جور لي زو و توجور نشري كونتيتي. جو كونسوم بوكو لي زو كيما قلت لكم لي في قلت لكم انا جو كونسوم بوكو
puisque la semaine complète نطيب به ندير به les gâteaux. C'est-à-dire pour les femmes اللي كيما انايا, il y a beaucoup de femmes اللي consomment beaucoup les œufs في la semaine, كيستعملوا بزاف, كيديروا في السلطه, يدير مايونيز, c'est-à-dire 10 ما يقدوهاش, وبليتي تشري هكا تاع لا سيمين 30. الوغ ما عندكش ديريهم, انا تبان لي سي اون بون ايدي ومليحه تساعدك, وهكا باش البيت تاعك ما يخسرش وما يتهرسش, هكا سي ميو. هذا هو العشاء اللي فيه. ان شاء الله تكون عجبتكم لي غوست اللي مديت لكم. هاي درت سلطه تاع المقارون, درت سلطه تاع المقارون مع الكامامبير انا سوقتها, والمايونيز في ميزون, ودرت معاها الطون. هذا بوتيتوس اللي قلت لكم عليه اللي فيه هاولا. هذا لو بان اللي درته معاكم, دخلته في الفور هاو كيجي اللي فيه, وزدت معاهم بولي باني, وهنا شويه دو فرomاج فري, زدت له شويه تاع توم في الكحله, مهم درت له لي زيبيس. وهذا هو لو بلا تاع العشاء اللي فيه نورمالمون. هذا هو كاع, ان شاء الله يكون عجبكم. والديسير درت قلت لكم دي تارتليت او سيترون. وي ماما داكور, درت تارتليت او سيترون ودرت معاهم كراميل. هذا هو العشاء اللي فيه, ان شاء الله يكون عجبكم, ونقول لكم تهلاو في رواحكم وتهلاو في الناس يتبعوهم, وبارطاجيو الماكسيموم لا فيديو اللي عجبتكم, وديروا لي جيم وديروا لي كومونتير الا بغيتو بيان سور. ولا ما دخلتوش لاشين تاعي, راكم عاد ما دخلتوش ومازال ما encore abonné, madame bien vous abonner à ma chaîne. Et si vous voulez bien sûr les filles me suivre de tous les jours, عندي mon compte Instagram اللي هو déjà des Z. Bye bye.